أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 12واں پارہ 8 رکوع سے 9 رکوع تک کی تلاوت پڑھ رہا ہوں۔ تلاوت قرآن پاک اللہ پاک اپنے بارگاہ میں قبول اور منظور کرے اور مجھے صحیح پڑھنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُّبِينٍ إِلَىٰ فِرْعَوْنَ وَمَلَائِهِ فَاتَّبَعُوا أَمْرَ فِرْعَوْنَ وَمَا أَمْرُ فِرْعَوْنَ برشید یقدم قومه یوم القیامت فأورادهم النار وبئس الورد المورود وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود۔ ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم إلهاتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآيات لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل محدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجدود فلا تكن في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإننا موفوهم نصيبهم غیر منقوص۔ آمین ثم آمین۔ 12واں پارہ 8
8 سے 9 رکوع تک کی تلاوت قرآن پاک پڑھی۔ اگر پڑھنے میں کوئی غلطی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے اور اللہ پاک اس کو اپنی بارگاہ میں قبول اور